بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدأ كلمة اليوم بترحيب الحار والاعتذار الكبير باتفاق مكة المكرمة الذي جمع بين المملكة العربية السعودية وجمهورية تركيا وجمهورية باكستان في إطار التعاون والدفاع المشترك. وإنني أرى أن اختيار مكة المكرمة مكانا لهذا الاتفاق ليس أمرا عابرا. مكة قبلة المسلمين، مكة رمز وحدة الأمة، مكة المكان الذي تجتمع فيه قلوب المسلمين من كل أرجاء العالم. ولذلك فإننا نرى في اتفاق مكة رسالة تتجاوز أطر الدفاعية والعسكرية، إنها رسالة إلى المنطقة وإلى العالم. إن العالم الإسلامي لا يريد الحرب، ولكنه لا يقبل الاستضعاف، لا يريد الاعتداء ولكنه يملك القدرة على ردع الاعتداء، لا يبحث عن صراع جديد ولكنه لن يكون ساحة مفتوحة لصراعات الآخرين. وهذا هو المعني الحقيقي لاتفاق مكة. ونحيي بكل اعتزاز المملكة العربية السعودية وقيادتها على ما تقوم به من دور مهم في حماية أمن المنطقة واستقرارها. إن المملكة بلاد الحرمين الشريفين ولها مكانة خاصة في قلوب المسلمين. ونقول بكل وضوح إن أمن السعودية أمن للعالم الإسلامي. ونهيئ أيضا مواقف الكويت والبحرين وقطر ونقول لها أمنكم أمننا وسيادتكم سيادتنا واستقراركم استقرارنا. ونهيئ تركيا الشقيقة ونقدر دورها المهم في المنطقة. إن تعاون باكستان والسعودية وتركيا ليس موجها ضد شعب ولا ضد دولة بعينها، إنه تعاون من أجل الأمن والاستقرار وردع العدوان. ونقول بكل اعتزاز إن باكستان اليوم تتحرك بثقة أكبر في المشهد الإقليمي والدولي، ونحن نعتز بقيادة الباكستانية ونؤيد كل موقف وطني يحمي سيادة باكستان ويعزز علاقتها مع أشقائها ويدعم أمن العالم الإسلامي. باكستان لا تريد الحرب، ولكن باكستان لا تقبل الاعتداء. باكستان تمد يد السلام ولكنها لا تمد يد الاستسلام، وهذا موقف نؤيده ونعتز به. أيها الإخوة الكرام، هنا يجب أن نتحدث بصراحة. لا يمكن أن نتحدث عن وحدة العالم الإسلامي وعن أمن الخليج وعن مستقبل المنطقة ثم نتجاهل السياسات الإيرانية التي أثرت في أمن عدد من الدول الإسلامية. وأقولها بكل صراحة، إن المشكلة ليست مع الشعب الإيراني ولا مع الإنسان الإيراني، المشكلة مع سياسة إقليمية قامت على توسيع النفوذ ودعم الجماعات المسلحة واستخدام الوكالات في صراعات المنطقة. وهذا ليس اتهاما عابرا، فالتقارير والوثائق الدولية توثق شبكة واسعة من الجماعات المسلحة التي دعمتها إيران في المنطقة، من حزب الله إلى جماعات مسلحة في العراق والحوثيين في اليمن. وفي الأشهر الأخيرة لم تعد المسألة مجرد نقاش سياسي، فقد شهدت المنطقة هجمات إيرانية مباشرة استهدفت دولا خليجية، وكما أكدت بيانات رسمية من السعودية وقطر ودول أخرى شملت الاستهدافات الكويت والبحرين وقطر والسعودية وغيرها، سواء بشكل مباشر أو عبر جماعات مسلحة مرتبطة بإيران. وهنا يحق لنا أن نسأل، إذا كانت إيران تقول إنها تدافع عن المسلمين، فلماذا يكون بعض أشد ضرباتها موجها إلى دول إسلامية شقيقة؟ إذا كانت القضية هي فلسطين، فلماذا يجد المسلمون أنفسهم في موقع الاستهداف؟ إذا كان الهدف هو مواجهة إسرائيل والولايات المتحدة، فلماذا تهدد عواصم ومنشآت دول إسلامية وشقيقة؟ هذه أسئلة لا يمكن تجاهلها. وأقول هنا كلمة صريحة: فلسطين ليست شعارا سياسيا، فلسطين قضية أمة، ومن كان مخلصا لفلسطين
فليكن مخلصا لأمن المسلمين. ومن كان يريد نصرة المسجد الأقصى فلا يجعل بلاد المسلمين ساحة للصراع والتدمير. نصرة فلسطين لا تكون بتدمير اليمن ولا بتهديد الخليج ولا بضرب الكويت والبحرين وقطر والسعودية ولا بزعزعة أمن المسلمين. إن القضية الفلسطينية تحتاج إلى وحدة الأمة لا إلى تفريقها، تحتاج إلى تعاون الدول الإسلامية لا إلى إشعال الحروب بينها. نحن لا نريد حربا مع إيران ولا نريد ضعف الشعب الإيراني، ولكن هذا يحتاج إلى تغيير حقيقي في النهج. فما دامت سياسة الوكالات وما دام تهديد الدول الإسلامية وما دام التدخل في شؤون الجيران فلا يمكن أن تتشكل ثقة حقيقية. ونقول لطهران غيروا النهج وستجدوا أبواب العالم الإسلامي مفتوحة أمامكم. أوقفوا استهداف جيرانكم وافتحوا أبواب التعاون. أوقفوا سياسة الوكالات وابنوا علاقات مباشرة مع الدول. أيها الإخوة، إن اتفاق مكة ليس مجرد ورقة سياسية، إنه إشارة إلى أن الأمة بدأت تستعيد ثقتها بنفسها. السعودية تتحرك، تركيا تتحرك، باكستان تتحرك، دول الخليج تتحرك، والعالم الإسلامي يجب أن يتحرك ليس نحو الهرب بل نحو القوة، نحو التعاون، نحو وحدة المصالح والمستقبل. وكلمتنا الأخيرة نقول للسعودية نحن معكم، نقول للكويت نحن معكم، نقول للبحرين نحن معكم، نقول لقطر نحن معكم، نقول لتركيا نحن معكم في الأمن والاستقرار، ونقول لقيادتنا في باكستان سيروا، فنحن نؤيد كل ما يحفظ سيادة باكستان وأمنها ويقوي علاقاتها بأشقائها. ونقول لإيران لا نريد عداوتكم ولكن لا تفرضوا علينا عداوتكم. لا نريد حربا معكم ولكن لا تجعلوا الحرب طريقكم إلى جيرانكم، فإن غيرتم نهجكم فالأمة تفتح لكم أبوابها. وإن أصررتم على سياسة الوكالات واستهداف الدول الإسلامية فاعلموا أن الأمة اليوم أكثر وعيا وأكثر تماسكا وأقدر على حماية أمنها. فالقوة ليست في كثرة الجبهات ولا في كثرة الوكالات ولا في تحريك الميليشيات. القوة أن تبني دولتك وتؤمن شعبك وتحترم جيرانك وتساهم في أمن المنطقة. هذه هي القوة وهذا هو السلام وهذا هو الطريق الذي نريده للعالم الإسلامي. اللهم احفظ باكستان واحفظ المملكة العربية السعودية واحفظ تركيا والكويت والبحرين وقطر وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم احفظ شعوبنا من الحروب والفتن. اللهم اجعل قوتنا سببا للسلام ووحدتنا سببا للعزة وتعاوننا سببا للازدهار. وصلى الله وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.